مرحبا. اهلين ابو خضر. لا، مو بخضر، الامين. اجل شبيك؟ شبعت من المانيا بسرعه؟ ليش جيت؟ ما شبعت، ما تيسرت معانا الروحه يا بنت الحلال، مو قصة شبعت من المانيا. اقعد اقعد شوي، شو اللي؟ اوف اوف، صار معانا يا مرة. ايه، سولف لي، ليش رجعت من المانيا؟ ولا مهبولة، انا شفت المانيا، انا حدود ما شفتها، اشوف المانيا. رجعت يا مرة، هناك مشددين على الحدود، اذا بدي اروح على بلقاريا تظل شي 4-5 ايام ماشي بالقابات توصل بلقاريا، يا اما بدي اروح على طريق اليونان بالبلد، وانا تعرفيني المية من اشوفها دوخ، اخاف منها، ما اقدر اروح على اليونان. وعلى بلقاريا بالقابات بدي امشي 4-5 ايام، هاي اذا قطعت 4-5 ايام توصل، وعاد انا هيش بالقابات ما تعرف يطلع لنا ذيب، دوب، شي ياكلنا انا رايحين. ان شاء الله ما تزبط معي، ما اقدر اروح انا. والله من الاول انا قلبي مقامط على هالروحه، بعدين احلفك بشرفك وبضميرك العربي، لونك موصل المانيا تسوي لي شم نمل. والله يا ام خضير قضبتني من الايد توجعني، بما انك حلفتني بضمير العربي، والله لو رايح واصل المانيا ما كنت ناوي لا اسوي لم شمل ولا حتى احكي معك اصلا. شايف من ايدك العطا، الله ما يسرها معاك. بعدين وين شنطتك؟ وين غراضك؟ يا مو صار بين الطرد، انهزمنا بين كل شيء، ما ظل معنا شيء. وين ذهبت؟ انا ثبات راح المنطقة للمهرب. يقصف عمرك وعمر المهرب. بلشت. يقصف عمرك وعمر المهرب، راح انا ذهبت. والله انا عرفان من الاول، عرفان من الاول بدك تضحك علي. انا ان شاء الله ورطني منطقة ذهبت، ان شاء الله ورطني. باقي ذهبت، روح لذهبت، الله لا يوفقك.